لا تبخلوا بالإعجاب والاشتراك. يمكنكم أيضا متابعة فيديوهاتنا السابقة. هلا، هلا، شلونكم؟ ادري الكل مشتاق له، مشتاق لسنابه. الطيرة زين، سؤال والله سؤال جديات، شنو فوائد الحرب؟ لبان الذكر شنو؟ الحسد. اي. وشوية رايحة النفسية. هاي لين قلت لك ضايجي؟ اي. بعد شمي زين. ما احب ريحته ماما. لا تحبي ريحته بس زين. هاي امي طبعا عاداتها وتقاليدها. شوف والله هم رجعت بابا سمع. روحي روحي bye bye. بابا تعالي تعالي. اشوفكم ان شاء الله اكو. يلا يوم روح فطر بالبيت وبخري. يلا ومن شر حاسد اذا حسد. يلا. لا تبخلوا بالاعجاب والاشتراك. يمكنكم ايضا متابعة فيديوهاتنا السابقة. جميع الحقوق محفوظة.